بداية علاقتك بالرسم كانت من هذه الرسمات؟ من هنا أيام الابتدائي. من هنا يعني لو بتكلم عن حبي للرسم يعني ببدأ من هنا. برجع للزمان لما 15-16 سنة هنا. السلام عليكم، يا أهلا يا أهلا يا سهلا يا سهلا، حياك الله. كيف ممكن تحول محاضرة من كذا إلى هذه الصورة؟ بالضبط هذا الشيء اللي يسويه يزن. من مشكلة بدأت معه إنه والله المحاضرات اللي يحضرها محاضرات مملة، وعنده مهارة إنه يعرف يرسم، فكيف أقدر أستفيد من هذه المهارة في حل مشكلة أنا أعاني منها؟ لا، وصارت هذه الملخصات تنتشر أكثر وأكثر، ومو بس يزن اللي يستفيد منها ولا بس زملاء اللي حوله، مئات الطلاب بل آلاف الطلاب بل حتى الدكاترة صاروا يشرحوا على هذه الملخصات، وحتى الأطباء صاروا يوصلوا هذه الملخصات لمرضاهم. خلينا نعيش تجربة يزن مع ملخصاته في هذا الفيديو. بدت القصة إنه دخلت عالم المحاضرات، مو عالم كتب الثانوي. كتب الثانوي تجيك ملونة، كتب الأحياء تكون ملونة فيها صور خطوات، يعني كتاب مشتغل عليه. فما كنت أصلا تحتاج الرسم وقتها؟ ما كنت أحتاج يعني هذا الرسم اللي أنا كنت أسويه. لما دخلت الجامعة هنا لا، هنا احتجت شيء جديد. لما دخلت الجامعة المحاضرة كلها خطوات، كلها تفاصيل، كلها تفاصيل عميقة، كلها أشياء كلام، كله ما في صور، ما في شيء يخلي عينك تستمتع. ما أنت ما تستمتع بالدراسة أصلاً. أتكلم عن نفسي، ما كنت أستمتع صراحة بالدراسة. استمر الوضع كذا لمدة سنة كاملة. يعني أتذكر حتى أول محاضرة سنة التحضيري جلست عليها 4 أيام. متخيل، مع أنها كانت بس عن الخلايا الحيوانية والنباتية والمكونات الخلية، بس 4 أيام لأنه ما كان ممتع، قاعد أسوي شيء ما قاعد أستمتع فيه. هذه من الملخصات اللي كانت في أول سنة ولا أول سنة؟ هنا أول سنة بالضبط. هنا لما قررت إني أخذ قرار وإنه أسوي ملخص خاص فيني، أسوي محاضرة خاصة فيني، بدل ما تكون محاضرة بس الموجودة بالكتاب. يعني مو يقول يعني if you don't like the system make the system، إذا ما عجبك اللي قاعد يصير سوي خطوة جديدة. حلو. فقررت إنه أسوي محاضرة بطريقة يزن خلاص. مع أن أغلب أخويا كانوا يقولوا لي يزن ترى مرة تأخذ وقت، ترى بيضيع وقتك، أنت الحين طب بيضيع الوقت، ما في وقت تلحق. فأنت دوم ملحق أصلاً عشان تقعد تذاكر فضلا عن أنك أنت ترسم، أو هذا اللي كان ينقال. لا هذا اللي ينقال، وهذا بعد في شيء من الواقع طبعاً. يعني تخيل عبد الله، يصير عندي بكرة اختبار في محاضرتين ما خلصتهم، أفضل إني أسوي ملخص أفضل من إني أقدر أذاكرهم. خلاص أدري إنه شيء غريب، بس إني أنا قاعد أستمتع الحين، وأحس إن هذا اللي بطلع فيه. يزن بالنسبة لك تغيرت حياتك مع الرسم لما بدأت ترسم بالآيباد؟ اللي بديت إنه بس خلاص، إنه بدل ما بس أكتب هنا عندي أدوات أكثر، هنا عندي ألوان أكثر، عندي طرق أكثر، في وقت أكثر لأني أقدر أشيله بكل مكان معاي. فكان جدا جدا يعني شيء خيالي. حلو. طب لو نقدر نتصفح على الآيباد، ودي نشوف أول رسمة. تذكر فين موجودة أول رسمة؟ أكيد. أول رسمة على الآيباد. هذا كان هنا، هذا الشكل الأولي للملخص. أو خل نروح هنا. حلو. هنا هذا كان فعليا كان أول ملخص. خلاص، حتى كان من الأشياء البيسكس النيرقلية يعني. فهنا لو بتشوف هنا عبد الله، حتى لما أرسم أحب أضيف شوي طابع حياة للأشكال، تخلي خلايا شيء يضحك وشيء معصب معصب. هذا عاد كنا باذنجانه بس رهيب. اوكي طيب. بس هذه نقطة جدا مهمة. أنا إذا جيت أرسم أحب أحاكي الواقع بأقرب طريقة ممكنة، بس بنفس أجمل طريقة ممكنة. يعني كيف؟ يعني بالانس بين الطريقتين. يعني أحب يكون جدا مشابه للواقع، وبنفس الوقت أحب أعطيها حياة، أحب أعطيها وجه، أحب أعطيها ألوان. يعني أوكي، يعني مثلا هذه الخلية هي أصلا طبيعتها تكون شوية طولية مثلا. أوكي. مثلا هنا يكونون متلاصقين. حلو. مثلا هنا تكون متفرعة متشعبة. أوكي. فما أحاول أطلع من إطار الواقع بشكل كبير، أحب أحاكي الواقع أكثر طريقة ممكنة. مثلا هنا
على فكرة يزن أتذكر يوم يعني مثلا هذه الرسومات، هل في شيء منها فعلا وقت الاختبار أنت تبدأ تتخيل شكل الخلايا هذه، تتذكر أنك رسمت فمرة قاعد تلقط معاك بسرعة ولا؟ عبد الله أي شيء أكتبه أو أي شيء أرسمه بالأيباد ينحفر براسي، من جد ينحفر براسي. فلما وأنا أختبر حرفيا أتخيل الشكل، أتخيل المعلومة، تتخيل لما تتخيل نص الكتاب أنا هنا كده أتخيل ملخصي. فهي قاعد تفرق معك في الاختبارات، لا وحتى يمكن كمان على أرض الواقع اليوم معظم المعلومات أنت قاعد تتذكرها لأنك أنت أوريدي خلاص قد رسمتها. يعني عبد الله ممكن جزء كبير من الأشياء اللي درستها ممكن أول سنتين ما أتذكرهم، جزء كبير مرة. تمام. الأشياء اللي يسويها ملخص غالبا يقعدون معي أكثر. لا الكاميرا لا خربت ولا شاشتك خربانة، بقول لك هذه الكلمتين بصوتي فقط، لأنه بعرفك على تطبيق الستوري تيل للكتب الصوتية اللي صار لي تقريبا أكثر من 4 شهور وأنا استخدمه بشكل أسبوعي ومتكرر، وكانت فرصة لي إنه ألاقي مكتبة فيها آلاف الكتب بضغطة زر أقدر أوصل لكثير من الكتب، وكمان أقدر أسمع للكتاب في الوقت اللي أبغاه وبين مشاوير اليوم السريعة. أقترح عليك تحمل التطبيق وتبدأ تسمع للكتاب اللي يناسبك. وإذا بتقول لي أقترح لك كتاب فبقترح لك كتاب لماذا ننام، هذا الكتاب اللي أستمع له هذه الفترة. أما الآن نرجع لقصة يزن مع ملخصاته. من أوائل الملخصات اللي سويتها بالعربي كان هذا عن مناطق الدماغ وإيش وظيفة كل منطقة منهم. مثلا كذا شوف عبد الله هنا، هذا الملخص فتح عيوني على شريحة ثانية من المجتمع، فتح إن في ناس من خارج المجال الصحي يبغوا يتعلموا شيء له علاقة بجسم الإنسان ببساطة. يعني أنا حسيت إنه هذا الملخص فتح عيوني إن الناس من خارج المجال الصحي تدور على شيء جدا بسيط، شيء جدا جميل، خاص شيء جدا مريح للعين يعني، وله علاقة بجسم الإنسان. فحسيت إن هذا الملخص سوى تك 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 كل هالمعايير هذه. حلو. فبالصدفة طبعا كان ما كان من تخطيط مني ولا شيء. فكانت هذه من أوائل الملخصات العربية اللي ممكن حتى لو واحد أصلا ما له علاقة بالمجال الصحي بس يبغى يعرف كيف في مناطق الدماغ وكيف كذا. طب أجل خلينا نقول أكثر ملخص تعبت عليه. أوكي. طول معك. أكثر ملخص جدا تعبت فيه هم 2. هذا ملخص تخيل عبد الله، الملخص لازم يكون صفحة واحدة، تمام؟ هذا سويته 3 صفحات. وهذا أصلاً ليش؟ لأنه هذا كان يتطلب تحضير محتوى، وكان يتطلب إنه كيف راح المحتوى هذا جدا عميق راح أحوله شيء مرة بسيط. بعض الأحيان كثير من الملخصات أوقف بالنص وأعترف إني أقول أنا ما أعرف، خلاص ما أقدر أسويها، جدا صعبة. وتوقع أصلاً إنه أغلب الملخصات اللي تأخذ وقت طويل هي الملخصات اللي لها علاقة بالدماغ، لأنه أكثر جزء معقد يمكن جسم الإنسان. ومن أكثر شيء اللي أحبه. أوكي. تعطيك يعني بعد بصري تقدر تأخذ راحتك فيه، لأن أصلاً كذا كله متشعب وكله كذا. طب إيش الملخص الثاني اللي كان صعب بالنسبة لك؟ من أكثر الملخصات كان هذا. هذا الملخص طبعا هنا في النسخة الأولية قبل التحديد خلاص. هذا الملخص رسمه لحاله أخذ ممكن مني 6 ساعات بس الرسم. ليش؟ لأنه وأنا أرسم لازم أحط ببالي إنه لازم تكون هنا في شغلة معينة، هنا شريان معين. يعني ما هي شغلة عشوائية، ما هي شغلة إنه يلا يزن افتح الأيباد وارسم خطوط حمراء. لا ما هي رسمة جمالية تضيف عليها ذوقك، بقد ما إنك قاعد تبني على حقيقة علمية، مفترض إنها تكون يعني ما فيها مجال مثل ما قلت عبد الله، ما فيها مجال تخيل. فكذا وأنا أرسم قاعد أتخيل إنه هنا في شريان، هنا لازم يطلع شيء ثاني، هو يعني بالنهاية شيء شجري يعني. فهذه من الملخصات اللي يعني لها مكانة بقلبي وتعبتني، لكني فخور مرة بالنتيجة. اللي وين وصلت هذه الملخصات؟ تمام. إلى وين وصلت؟ بس أنت أول مرة سويتها أنت كنت تسوي أصلاً عشان نفسك، عشان أنت تذاكر وتراجع وتحفظ المعلومات وترجع لها. أنا استمريت تقريباً ممكن من نص سنة لسنة بس أسويها من نفسي. أوكي. بس النفسي والزملائي، ولما أقول زملائي ترى زملائي صدقين يعني القريبين مني اللي حولك اللي في الجامعة اللي معك بس. أوكي. ما ولا مرة جبالي إنه خلينا ننشرهم، ولا جت أبداً فكرة إنه ننشرهم. وأنا كنت جالس في مزرعة جدي،
الله يرحمه. فجت في بالي الفكرة إنه يزن ليش ما تنشرهم شوي المحيط أكبر من كذا، أكبر بس من زملائك وأصدقائك، نشرهم شوي الناس أكثر. ففتحت حساب سويت ملخصات يزن، والإقبال كان جدا خيالي. أنا ما كنت متوقع الإقبال هذا، ما كنت أشوف إن ملخصاتي ممكن تجيب هذا الإقبال. يعني من أول أنا كنت أنشرهم إن الجمهور اللي أنا يعني أستهدف هم بس طلاب المجال الصحي. اكتشفت إنه لا، في ناس أكثر من طلاب المجال الصحي. في ناس أعضاء هيئات تدريس، هذا اللي أنا مرة كنت أنصدم منه. صاروا يعرضوا في المحاضرات. أوكي. يعني تخيل عبد الله، من الشيء اللي أنا كنت أعاني منه إنه أنا المحاضرات ما كانت تعجبني، فالآن أنا صرت أساعد الناس اللي نفسي بالضبط اللي قاعد يعانون من المحاضرات. هذا جدا شيء يخليني أفتخر فيه. وأيضا من الأشياء اللي بعد تخليني أفتخر زيادة لما كانوا الناس دكاترة يجوني يعني يقولوا لي يزن ترى إحنا قاعدين نستخدم هذا الملخص الفلاني نشرح لمرضانا، لأنه الملخص جدا بسيط ويخلينا يسهل عملية التواصل بين الدكتور والمريض، إنه إحنا قاعد نستخدمه ونشرح لهم. هذا من الأشياء اللي يخليني مرة والله أفخر. أيضا من الأشياء اللي أنا قاعد أشوفه إنه حتى الناس من خارج المجال الصحي وكثير ناس تجوني يقولوا لي يزن ترى إحنا، حتى من الأشياء اللي دائما تضحكني يقولوا لي يزن إحنا ترى والله مو فاهمين إيش كاتب أنت بس معجبنا الشكل. إحنا معجبنا الشكل، معجبنا الألوان، معجبنا الشكل، معجبنا إنه ممكن نبغى نسوي زيك بالضبط بمحتوانا إحنا. كلية هندسة، كلية IT RT أي تخصص ثاني. فمن الأشياء الجميلة هذا والله. حكينا قصة ولد عمك وسالفة إنه فجأة دكتور وأرسل له مرة، وابن ولد عمتي تمام قال لي إنه هو يحب يتبرع بالدم. إيه. فقال لي إنه الدكتورة بالمستشفى أرسل له منشورات توعوية عن الدم وأهمية التبرع بالدم، وأنت فصيلة دمك لمين تقدر تتبرع، وأنت إيش تقدر تستقبل. فهو يقول لي أنا قاعد أتصفح المنشورات التوعوية، فجأة لقيت واحد ملخصاتك. فهذا أعطاني تصور قديش ملخصاتي قاعدة تنتشر بين الناس. إن الملخص مو بس ملخص موجود بتويتر، صار حتى منشور توعوي. فهذا من الأشياء اللي يعني فصاروا الدكاترة يستعملونه للشرح لطلابهم، وبعض الأطباء يستعملونه كمان مرضاهم. إيه. واو جدا جميل. من الأشياء الحلوة الحين قاعد أتعاون مع مؤسسات حكومية تمام إنه نسوي منشورات توعوية وبطريقة مرة أبسط من الطابع منشور التوعوي المعروف يعني، وكلها أنت ترسمها بيدك. كله هاند ميد، كله مصنوع باليد. أحياناً ينقال لك ابذل أقصى جهدك، اعصر نفسك على الآخر حتى تحقق اللي تبغاه، لكن راح تكتشف مع الأيام إنه تقدر توصل لأهدافك وإنت مستمتع لما تلاقي الخلطة بين الشيء اللي يجب أن تفعله والشيء اللي تحب أن تفعله، تماماً كعلاقة يزن بالطب والرسم.